السلام عليكم ورحمة الله. معكم دكتورة مريم من قناة سول الطبيبة مع مريم. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله سنتكلم عن موضوع مهم جدا يطرح علي كذلك في القناة، يهم التمر. فهناك الكثير من الأقاويل حول تأثير التمر على الحامل، فهناك من ينصح بتناوله لفوائده العديدة للحامل، وهناك من يحذر من تسببه بالإجهاض أو الولادة المبكرة. ففي هذا الفيديو إن شاء الله سنتعرف هل هذه الأمور صحيحة، هل التمر لديه فوائد ويسبب الولادة المبكرة أم لا. كل هذا سنتعرف عليه إن شاء الله في هذا الفيديو، فابقوا معي إلى الأخير. وإن كانت هذه أول زيارة للقناة فلا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. وفقط للإشارة، فأنا أقوم بالإجابة على جميع الأسئلة في المساء بعد انتهائي من العمل. فاعذروني إذا لم أجيب في الصباح، فأنتم تعرفون لدي عملي ولدي أشغال أقوم بها، فعندما أتفرغ أقوم بالإجابة على جميع الأسئلة في المساء. ملاحظة ثانية: عندما أجيب على سؤال قد تسأليني سؤال آخر، المرجو إعادة سؤال في تعليق آخر، ليس الرد على التعليق، لكن اكتبيه في تعليق آخر لكي يصلني، فالرد على التعليق لن يصلني. أتمنى أن يكون مفهوم. والآن نمر لموضوعنا لليوم. كما قلت يخص الثمر. سنجيب على أهم سؤال تخافه النساء الحوامل: هل الثمر يسبب الإجهاض أو يسبب الولادة المبكرة؟ سأبدأ بحديث أو بآية نزلت على سيدة مريم العذراء عندما كانت تلد. فعندما كانت تلد وصلت بها الآلام حتى أرادت الموت، فنزلت آية تقول لها: أنت تحت نخلة فاضربي النخلة فستنزل طيبا، سيساعدك إن شاء الله. وهذا ما حدث، فأكلت التمر فساعدها على الطلق. فمن هذه الآية، وسبحان الله فهي معجزة تبين معجزة التمر، فهو يساعد السيدة الحامل في أثناء الطلق، فهو يسهل عملية التمر. عفوا، يساعد عملية الولادة. هل هو آمن أثناء الحمل؟ نعم، فالتمر له فوائد عديدة وهامة للحامل ولجنينها على حد سواء أثناء فترة الحمل. فهذه الثمار غنية بالمواد الغذائية الهامة للأم والجنين، ومن الممكن للحامل أن تركز بشكل خاص على تناول التمر في الأسابيع الأربعة الأخيرة لتسهيل الولادة، ولكن يفضل أن تتناول الحامل القليل من التمر فقط في فصل الصيف مثلا، لأنه قد يتسبب في ارتفاع درجة حرارة الجسم نتيجة غناه بالسكريات. وحتى اليوم أظهرت كافة الدراسات التي تم إجراؤها في هذا الشأن أن التمر مفيد بشكل إيجابي في تسهيل الولادة وتخفيف آلامها واختصار وقت عملية الولادة. فمن بين كذلك فوائد التمر، فهو يحمي الحامل من الإمساك بسبب احتوائه على كمية كبيرة من الألياف الغذائية. فتناول التمر بانتظام أثناء الحمل يساعد على تسهيل عمليات الهضم وتحسينها ومكافحة الإمساك المزعج الذي قد يترافق مع الحمل. كما أن تناول التمر يساعد على الشعور بالشبع لفترات طويلة، وبالتالي تخفيف كميات الطعام التي تتناولها الحامل والحفاظ على وزن صحي. فكما ذكرت إلى الآن، فالتمر مهم جدا. سنتكلم عن التمر في الثلث الأول من الحمل. يجب أن تتناول التمر بكميات قليلة جدا فقط لمنع الإمساك، وتجنبيه تماما إذا ما كنت تعانين من مشاكل في مستويات السكر في الدم أو أي التهاب في عنق الرحم أو الشرج. لماذا؟ لأن إذا كنت تعانين من الالتهابات أو من جراثيم وفطريات في الشرج، فهذه الفطريات تتغذى على السكر. فإن كان مستوى السكر لديك مرتفع، فهذه الفطريات لن تتعالجي منها. فانتبهي إلى هذا الموضوع، ليس في الثلث الأول من الحمل، لكن في جميع مراحل
الحمل. في الثلث الثاني ينصح بتجنب تناول التمر في الثلث الثاني من الحمل، لأن فرصة الإصابة بالسكري الحمل تزداد خلال هذه الفترة بالضبط. فالمعروف بأننا نقوم بتحليل سكري الحمل في الأسبوع 24، أي في الثلث الثاني من الحمل. فلكي تتجنبي الإصابة بسكري الحمل تفادي تناول التمر لاحتوائه على نسبة كبيرة من السكريات. في الثلث الأخير من الحمل ينصح بتناول التمر خلال هذه الفترة للمساعدة على تسهيل عملية الولادة وتقصير المدة الزمنية اللازمة لولادة الطفل، وذلك لما للتمر من خصائص مزلقة وملينة. حاولي تناول ما يقارب 6 تمرات يوميا بدءا من الأسبوع 36. أعيد 36. إذا كنت مصابة بسكري الحمل أو سكري قبل الحمل فالتمر هو ممنوع عليك. من بين الآن ذكرت فوائد التمر. التمر لديه كذلك مضاعفات ومحاذير، فمن الممكن لتناول التمر بإفراط ودون أخذ الحذر واستشارة الطبيب أن يتسبب بالمضاعفات التي سأذكرها الآن، كاكتساب الحامل للوزن بشكل كبير، ارتفاع مستويات السكر في الدم، زيادة فرصة الإصابة بسكري الحمل، وتسوس الأسنان في حالة كانت الحامل لا تحافظ على نظافة أسنانها كما يجب. هذا بالنسبة للمخاطر التي قد يسببها التمر. أما فيما يخص هل التمر يسبب ولادة مبكرة أو يسبب إجهاض، فهذه كلام ليس له أي أساس من الصحة. فإذا كنت معرضة للولادة المبكرة فهو بسبب أسباب أخرى وليس بسبب التمر، لأن مستقبلات الولادة الإشارات التي تعطيها للولادة تكون منغلقة، تبدأ بالانفتاح بعد الشهر الثامن. إذا تناولت التمر في الأسابيع الأولى من الحمل أو في الثلث الثاني من الحمل فلن يسبب لك ولادة مبكرة. لا يمكننا أن نتهم التمر بولادة مبكرة. الولادة المبكرة تكون بأسباب أخرى، بأسباب مرضية كانت لديك، سواء أنت أو الجنين. فكما قلت لديه فوائد عديدة. التمر لديه مجموعة من الفيتامينات التي تفيد الجنين. فيه فيتامين كاف الذي يساعد على نمو الجنين. فإذا كانت الأم تستهلك التمر أثناء فترة الإرضاع فإنها سوف تتمكن من علاج نقص فيتامين ك لدى طفلها بشكل طبيعي. كذلك فهو يحمي الحامل من فقر الدم بسبب منسوب الحديد العالي في التمر. فمن فوائد التمر للحامل أنه يساعد على حمايتها من فقر الدم بتزويدها بالحديد اللازم وبطريقة طبيعية. والحديد كما نعرف فهو ضروري جدا لتقوية مناعة الأم والجنين، إلى جانب أنه يحمي الأجنة من العيوب الخلقية. فالتمر يحتوي على نسبة عالية من حمض الفوليك الذي يعتبر ضروريا بشكل خاص لمنع أي عيوب خلقية في الجنين، لا سيما العيوب الخلقية المتعلقة بالجهاز العصبي مثل الدماغ والحبل السري. هذه بالنسبة لموضوع التمر. فكما قلت ليس لديه أضرار، من غير أنه قد يسبب في زيادة الوزن ويسبب كذلك في سكري الحمل وتسوس الأسنان بالنسبة للحامل. غير ذلك فهو بريء من تهمة الإجهاض وبريء من تهمة الولادة المبكرة. أتمنى أن أكون قد أجبت بشكل واضح على السؤال. ألقاكم في الفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم.